نسرعوا شوية الكاسيطه، ياك؟ وغادي تعاود ليا، عاود ليا بالضبط. قاد الصوت ديالك. قاد الصوت واخا. قلت لك واحد النهار، المهم ناض الصداع بينه وبينها، كنت وصلتو كيضربها في الزنقة. مشيت غنفرقهم انا، شد فيا انا تيضربني، شبكناها انا وياه تما. صافي وليت هي ديك النهار رجعت معاها داك اليومين هكاك تقريبا سمحتو، رجعت معاها. ونعرف بقى فيها الحال، ما تيجي للدار مثلا، دابا الدار الناس كرا ولا شي غوت وكذا. صافي واحد الايامات اختي الصغيرة عمرها مازال صغيرة شي داك 13 عام، جاية من ال collège ديالها، جاية تغطى الدار، خليها حيت اصلا واحد داخل ال collège، بين ال collège والدار شوية خاوية، وقت عليها خونا بغا يدوي عليها وكذا، راوشه وكيتصرع عليها، ما خبراتلوش، بدا تيضربها، قطع عليها كاع حوايجها. ملي جات للدار شفت ديك الحالة شكون دار لك هكا، قالت لها شكون وشكون، هزيت حديده وقفت. هزيتي حديده؟ وقفضوا للدار. قافضوا، المهم شكناها انا وياه تما، جيت نضربو، خدا لي الحديدة ديالي كان خداها لي معاهم formé عليا، ضربني الراس. ضربك بالحديده ديالك للراس؟ طاحت تما ما بقيتش عاقل على والو. صافي اكتشفت في ال clinique في السبيطار، فقت يومين وانا مغير ما فهمتش اللعبة انا. المهم بقيت شي سيمانه وانا في السبيطار وكذا. صافي في الخطة اللي خرجت الدراري شي يجيو فقط، الدراري شي يجيو يزورو في الدار. واحد الليلة واحد اخر نعرفو كيكون هو شي في داكشي المواطر بزاف وكذا. دابا بلاتي في l'inbox قلتي لي انا اللي قطعت ليه ال frein ديال الموتور. ما قلتلكش انا، قلت لك انا ما تنفهمش وصافي الدري. عاود رجع قرا. حيت انا قريت بانك انت اللي قطعتي ال frein ديال الموتور. لا قلت لك الدري صيفط الدري، عاود رجع قرا. يعني صيفطتي شي صاحبك واحد اخر اللي حيت انا شي حاجة سميتها المواطن ما كندورش بها كاع. كمل. صافي داك الدري قلت له شنو هو اصلا هو تيعرفو شوية ولا شنو الموضوع، حيت هو ما كانش كيدخلوش للدار. انا في الحطه كيبيتو اغلبية على العساس كيعطوا واحد الحديدة. العساس قليل في التيغبر. المهم واحد المرة مع ديك السبت هكا كان حاطو وما كاينش هو. الدري ما عرفتش مزال من بين قلت له يقطع ال frein فيه. المهم قطع ليه ال frein ديال الموتور. ديك الليلة لا غد ليه مع 10 انا داخل ال lycée، وجا هو الكليانات الخميس كان عندنا مع 10 كندخل ال lycée وهو غادي، يعني باقي عاقل الخميس مع 10 الصباح انت غادي ال lycée. عاد شي شهرين دابا، شي شهرين هادي. كمل. انا غادي في داك الصباح الطريق واحد السنطال جهة الاخر، جهة ال lycée، طلعت انا غادي تيجي قدامي الموتور واحد السرعة خيالية، حيت الله مازال قريبين في اخر. كثيري تيخرج الضو الحمر تيدوز وكاميون طالع معاه الطريق وزر بالضبط. يعني هو طالع، ما كنسمعكش مزيان، هو شنو؟ قلت لك الطريق موزع بالضبط. الطريق ديالاش؟ موزع. طريق موزع. لا بلاصة ديك الطريق سميتها طريق موزع، يعني في وسط الساعة جاية الطريق سميتها طريق موزع، لان ديك الطريق سمطه وحده وسمطه طويلة كيكون مزيان دايز منها بلونسي بزاف تاع الطوموبيل. هو داز هكا وكاميون تيعطيه. صافي شتو نزلنا من الطاكسي. شنو سميت الولد؟ سميتو ياسين. عصام بقى معايا واحد الدقيقة انا راجع معاك. الا كانت هاد القصة حقيقية راه ما يمكنش. بقى معايا 30 ثانية انا راجع عندك، 30 ثانية انا راجع عندك، بقى معايا. طيب بقى معايا انا راجع عندك. غير اخطا بلاتي. لا الا كانت قصة حقيقية انا كنعيط للاخ ديال الاخر لان عندي الارقام جوج للتاكد من القصة. الو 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 عصام، شكون معايا خويا؟ كي داير؟ بخير لاباس عليك؟ الحمد لله الله يحفظك. عصام انت في واحد البرنامج كيشاهدوا ازيد من 30,000 مغربي سميتو ليالي ماريو. كنسمع بهذا البرنامج. شنو انت من اين مدي عصام؟ يبقى كاين واحد الاعتراف اللي يقدر شوية يكون صادم لك. اولا قول لي عصام انت فين؟ انا حاليا كنسكن في فاس. فاس، ساكن في داركم؟ لا، جاي كاري. جاي كاري. انت ومن كنتي كاري؟ انا واحد الاخ ديالي اللي ما هادي شي 3 شهور ولا 4 شهور بحال هكا. 3 شهور او 4 شهور. يعني انت متيقن ان كان عندك خوك مات بموطور؟ Accident ب moteur، حيت انا ما كنتش حاضر معاه، هو كيقرا فين وانا كنخدم فين. عندك شي دليل اخي عصام تقدر تصيفطو لي بان خوك مات بموطور؟ غنمشي لك مثلا شهادة الوفاة ولا؟ الا كان ممكن شهادة الوفاة. فين غنصيفطها لك؟ تقدر تصيفطها لي دابا في واتساب في هذا الرقم. واخا نشوف. واش تقدر ديرها ولا ما تقدرش ديرها؟ لا، حيت راك عارف الموت ماشي شي حاجة اللي غادي تقدر انك تجي وتقولها بحال هكاك بشكل عادي. يعني الا طلبت منك الرقم ديال الاب ديالك ولا ديال الام ديالك تقدر تعطيه ليا؟ الوالد والوالدة لا، ما نظنش. الوالد؟ الوالد لا. يعني انا وصلتني واحد القصة اللي هي صادمه، يعني بقوة ما تصدمت ودماغي وقف. دابا علاش قلت لك انا كنحاول شحال هادي باش. شنو سميت الاخ ديالك؟ سميتو ياسين. ياسين. اين موطور كان عنده؟ كان عنده من دوك 96. 96. باش مات شنو ضربو؟ طاكسي كبير طاكسي صغير شنو ضربو؟ ما عرفتش، قالوا ما كاميو اللي جمعوا هادشي اللي قالوا، انا ما عرفتش حتى وصلنا حنايا فاش شفنا في الفريكو فين جبدو لنا، قال لك واش هذا هو؟ انا قلت لهم انه حيت واخا accident خايبة شوية راه الملامح ديالو كيبانو باين كي تقدر تعرفوا انه هو ولا ماشي هو. معايش طرا هادشي في الصباح في الليل؟ معايش طرا؟ ماشي العشية فاش كان خارج. الا قلت لك كان اعتراف من واحد الصديق ديالو بانه هما اللي قطعوا ليه ال frein ديال الموتور، شنو بان لك؟ شنو نقول لك، هذيك كتبقى قضية مكاتب، ما سوا حيدوا ليه frein سوا ما حيدوا ليش، بيناتهم وبين. عرفتي شنو غادي دير؟ Oui، غادي ناخذ تحفظ على هاد القصة ياك، وما غاديش ندوزها دابا نهائيا، وغادي نطلب منك ياك، لانه انا فعلا ما متيقاش، وغادي نطلب منك انك غدا اولا بعدو، غدا ولا اليوم نيت، تصيفط ليا شهادة الوفاة ديال الاخ الا كانت مازال عندك، يعني تصيفطها ليا. المهم انا غادي نشوف لك، حيت راك عارف الاوراق اللي كيكونوا مهمين بحال هادوك كيكونوا خشيين مع شي دواصل. المهم نشوف لك الا نقلو، يا اما تكون بقات عندي هنا، يا اما تكون هبطتها عند الوالدين. المهم ماشي مشكل، الا كانوا هبطوها عند الوالدين طلب منهم انهم يصيفطوها لك في واتساب وصيفطها ليا. علاش لا؟ الا كان ممكن صار لا راه ممكن بزاف، فهمتي، حيت ضروري نشوف هاد الشيء هذا، فهمتي. يعني دابا نيت ما كتبان لي تطليعه وصافي، فهمتي، كتبان لي مطلعين هاد الجوج، هادشي اللي كيبان ليا اللي بان لي كان. المهم كيبان لي بحال مطلعينها وصافي، ماشي مشكل. المهم ها انت شوف، المهم باش ما نبقاوش نضيعوا الوقت بزاف، ها الرقم ديالك فيه واتساب، هذا الرقم هذا. يعني عندكم شي اصدقاء مشتركين ديال انت وخوك، عندكم العائلة؟ ليلى جمال غتزيدي commentaire واحد غنبلوكيك. اصدقاء مشتركين تقدر، حيت انا ما كان ماشي زعما انك تقول انا وخويا كانت بيناتنا علاقة مزيانه، واني زعما باش نكون كنعرف انا ولا كنكون معاهم، لا، حيت انا خدام وفي ليستيا كتعرف. المهم ماشي مشكل، انا غنهضر معاك في واتساب مزيان، انا قيدت ال numéro ديالك، بلاتي تبقى معايا واحد الدقيقة، انا قيدتو، انا غنهضر معاك في واتساب. يلا بقى معايا. هادي اللي موراها قصة شوية بشكل. لا ما تيقتهمش، وزعما كنضل نشوف القصص واش حقيقيين ولا لا. هذه 100% حقيقية بدلائل، هذه اللي جاية دابا. وكنتمنى ان السيدة تقدر تواجه الزوج ديالها بان ولده ماشي ولده. ما عرفتش واش غتجاوب ولا لا. كنعتذروا من كلكم. نعاودو نعيطو لها. ال message الجاية ديال واحد السيدة باغا تعترف للزوج ديالها، الا كانت طالعه ما زعما بدا شنو كيربح زعما، فهمتي؟ ما كيخلي ناس وحده اخرين. الو السلام عليكم. وعليكم السلام. 10 ثواني نرجع لك. كي دايرة بخير؟ الو الو الو، كي دايرة بخير؟ لاباس الحمد لله. لاباس عليك؟ لاباس الحمد لله. معاك ماريو. Oui عرفتك. عرفتيني. شنو سميتك وشحال في عمرك؟ واش on est en live دابا؟ راكي في ال live دابا. واخا في ال live. بغيتي تهضري معايا بوحدي؟ Oui c'est possible. واخا بلاتي نحيد le haut-parleur بلاتي. Oui كنسمعك. كملي. يلا الو يلا. Oui الاخت ناديه، فهمتك. Oui اختي ناديه، لاباس عليك اختي ناديه؟ ça va الحمد لله، كلشي بخير. يعني انا قريت القصة ديالك. نعم قريت القصة ديالك ناديه ياك؟ Oui je pense que عرفت القصة قلت اللي كان. قول لي يا ناديه الا قدرتي تحيدي من الصداع يكون احسن. Oui c'est bon. الو يلا معاك. اول سؤال عندي، فين هو الزوج ديالك؟ نعم فين هو الزوج ديالك ناديه؟ الزوج ديالي دابا في دار الوالدة ديالو. علاش؟ حنا دابا مدابزين هادي شي 3 سنوات. حيت انا دائما يا تسمح ليا دائما سحور هكا. دائما شنو؟ سحور. كتسحري ليه؟ كيفاش كتسحري ليه مثلا؟ كيسحروا الناس. لا انا ما كنهضرش على السحور في حد ذاته، انا كنهضر النية ديال داكشي اللي كديري، يعني سحور ولا غيره. شنو نيتك زعما؟ تشديه من رجليه،